السلام عليكم. أود أن أهنئ الشعب المغربي الشقيق بفوز عمي تبون بولاية ثانية. كاين اللي يقول لي دوك راك تشيت المغاربة، روحوا قاودوا، راه ماشي قاود، امشي يا بوصبع امشي. كاش واحد كامل الشيت للمغاربة كهذا النظام نتاعكم. والله العظيم من المغاربة قال لك من اللي غلق علينا برجه وبحر لقيناها في روحنا، لقيناها رانا bien، demi-finale Coupe du monde، شهادة واسمع ميدالية برونزيه في الاولمبياد، كدا منا كره القدم هي تمشي، تنظيم كاس العالم، كاس افريقيا، الاستثمارات بسم الله ما شاء الله، ال Airbus، Renault، Peugeot، راهم جايين les Américains ينفستيو، les Allemands. واش يزيدوا؟ وين يلقاو نظام كيما هذا؟ ربح عليهم، قود لهم كاع المشاريع، كملهم كاع المشاريع. Peugeot، Renault كانوا جايين للجزائر، هي اللي نظام كهل demi-manche تاع نظام ستالين. oh non، انا لازم لي شروط. قاود ادي هذيك العقلية نتاعك تاع 41 و 59 ولا اسمع. راه الرجالة راه يتفرش الاستثمار، المستثمرين يفرشوا لهم ال tapis rouge باش يجوا يعطوهم دراهم. انت خير ولا اوروبا خير؟ انت خير ولا اوروبا؟ هنايا راهم يجوا السوريين، كاين حتى جزائريين وكاين حتى مغاربة عندهم commerce. ما كانش اللي قال لهم اعطيوني 49% وندي 51%. تحبوا تدخلوا شركة مع المستثمر وتحبوا تزيدوا يخدم لكم ولادكم وكذا. الرجالة صاحبي قال تشيت للمغاربه، المغاربة خدامين ويحبوا بلادهم وراهم ينفستي وراهم يستثمروا وراهم يروحوا ب les propres moyens اللي عندهم مني غاز. تخيلوا المغرب بالغاز والبترول. كاين شحال من واحد ما يحبهاش هذه الهضرة، surtout بوصبع تناك، بوصبع طرطق، ما على باليش بيع. وما تعقدنيش، زعما تقول لي راك تشكم باش تعقد لي، انا ما نتعقدش، انا كلمة الحق نقولها. تخيل انت المغرب بالغاز والبترول، كراك تروح تحرق عندهم تخدم يا بوصبع الزايله الكنيسي وجه الكف والبزا. زعما تجي هنا تقول لي تشكمون المغاربه، ما تعقدنيش، انا ما عنديش العقد، ما عندي عقده من حتى جهه، لا من جهة المغاربه، لا من جهة النساء، لا من جهة الرجال، لا من جهة الذراري. ما عنديش عقده، انا انسان خالي من العقد الحمد لله. فهمت؟ الزايله البغل خدامين المغاربة وزعامه ويحبوا بلادهم، والله يقوي طنوحه باش يعيشوا هما بصحتهم. وهذه هي، وما على باليش بك ابو صبع، دير الصبع في قاعك وشم يا اخي الطحاني يا اخي. صحتكم خوتي المغاربه، اهنئكم وابارك لكم مرة ثانية بفوز عمي تبون لولاية ثانيه. وهذه العهده الجاية راهي شوفوا كيما حققتوا انجازات في العهده الاولى، ويا ودي غير تشوفوا surtout هذيك الصحراء. انا هذيك الصحراء مانيش انا بان كي مون باش زعما نقول لكم نتاعكم ولا انا ما شكون انا باش نقول لك تاعك ولا ماشي تاعك، هي اصلا راهي عندكم. شكون انا باش نقول لك تاعك ولا ماشي تاعك؟ هي اصلا راهي عندك وراك بانيه وكذا. قال لك اعتراف في الامم المتحده، قال لكم هذه الخطره، وكما تجيبوش اعتراف من الامم المتحدة في ظل هذا النظام الفاشل القديم ال périmé الغامل، ما تزيدوش تجيبوا اعتراف من الامم المتحدة مدى الحياة. جاب لي ربي والله اعلم خاطر طاحت عليكم خبزه. نظام كيما هذا ما تزيدوش تلقاو كيف وراكم ربحتوا عليه. وها بوريطه la preuve، ها راه القجع بدلوا اربعة رؤساء اتحاديات غير على جال القدع. بوريطه بدلوا اربعة وزراء خارجية غير على جال بوريطه. تقول لي نتايا ها الرجالة ها الرجالة انت خلونا بوصبع، روح نروح نروح روح بوصبع. الله شو يا بوصبع، جميع واحد يموت في البحر اقسم بالله غير على رقبتك يا الزايله يا البغل. وجميع واحد يدخل للحبس ظلما على جال رأي سياسي والله غير على رقبتك وتسأل عليه يوم القيامة، وسنقيم عليك الحجة أمام الله يوم القيامة. السلام عليكم خوتي.